Bonjour, classe TS1. Dans cette vidéo, je vais vous expliquer c'est quoi une solution saturée et insaturée et comment chercher la solubilité dans la chimie analytique. On se rappelle qu'une solution est formée d'un soluté et d'un solvant. Soluté هي substance dissoute اللي مندوبة، والسولفان هو السبستانس اللي مندوب فيها. لازم نعرف شغلة انه الفوليوم للسوليسيون هو ذاته الفوليوم للسولفون، لانه وقت تدوب السوليتي بقلب السولفون الفوليوم ما بيزيد، بضل هو ذاته. C'est quoi une solution saturée et insaturée? Observez attentivement la figure suivante. بقلب البشار حطينا 100 ml d'eau. On a ajouté 10 g de sel. On observe que le sel est dissous. فطلع عندي solution homogène. Puis on ajoute un deuxième cuillère de sel. On observe encore que cette solution, ou bien qu'il y a formation d'une solution homogène, cela veut dire que le sel est totalement dissous dans cette solution. Puis on ajoute une troisième cuillère de sel. De même, le sel est dissous dans ce bécher. Maintenant, il faut savoir que chaque solvant peut dissoudre une quantité maximale de soluté. يعني أنا كل كمية solvant بتدوب كمية محددة من السوليتي. par exemple هون السل، أنا ما حقدر بكباية مي دوب جبل ملح. هيدي الكباية بتقدر تدوب ماكسيموم كمية معينة من السل. إذا وصلت ودوبت أكبر كمية من السل بقلبها للسوليسيون، إذا برجع بزيد سل، هول السل ما حيدوبوا. Ils vont se précipiter au fond du bécher. منقول عنا solution non saturée وقتها يا شباب يكون عندي solution par exemple مثل هاي ال 1 و 2 و 3 ou bien le 1 ou 2. وقت يكون عندي solution qui ne contient pas la quantité maximale de soluté qu'elle peut dissoudre à une température donnée. ليش قلنا à une température donnée؟ كلنا بنعرف انه التمبيراتور هو فاكتور بيأثر بالسولوبيليتي. المي السخنة بتذوب سكر أكتر بكتير من المي الباردة، هاي حندرسها بعدين. إذا أنا بزيد سوليتي على هيدي السوليسيون بتدوب السوديسو، يعني أنا وقت زدت أول مرة سل ودابو، هيدي السوليسيون هي انساتوري. ليش؟ لأنه أنا قدرت أرجع زيد سوليتي وتدوب، قدرت زيد سوليتي وتدوب. أوكي؟ سوليسيون ساتوري هي وقت تكون بقلب هيدي السوليسيون بقلبها في عندي الكونتيتي ماكسيمال دو سوليتي اللي انا بقدر دوبها على تمبيراتور معينه. اوكي، si on ajoute d'autres solutés à la solution, elle ne se dissout pas. مثل بهيدي الحاله زدنا ملح ما دابوا رقدوا تحت. يعني انا اذا بجي بعمل فلتراسيون لهيدا البشار حيطلع عندي الفلترا هو solution saturée. شو يعني solubilité؟ السولوبيليتي هلا غير عن نسميها نحن وصغار، حندرس شغلتين واثنيناتهم بيعنوا solubilité. السولوبيليتي السمبول تبعها S هي الكوسيون، يعني on va diviser la quantité de matière de soluté
اكيد عم نحكي عن الكونتيتي ماكسيمال لانه عم نشتغل على سوليوشن ساتوري sur le volume de la solution. Donc S هي solubilité. هون لانه اشتغلنا بالكونتيتي دو ماتير، نحن بنعرف انه الكونتيتي دو ماتير بصف السكوند السيمبول تبعها اليونيتي تبعها هي مول، نقسمها على الفوليوم دو سولفون. لكن اذا الاس هي السولوبيليتي، هي الرابور، هي الكوسيون للكونتيتي دو ماتير على الفوليوم دو سولفون. كونتيتي دو ماتير اليونيتي تبعها مول، الفوليوم دو سولفون اون لتر، فبتطلع الاس بالمول بار لتر. كمان انا السولوبيليتي فيني جيبها هي الرابور تبع الماس ماكسيمال على الفوليوم. بهيدي الحالة ما بنقول السمبول تبعها اس، بتصير تي. اوكي، لكن التي اذا انا جبتها هي الماس ماكسيمال للسوليتي ديسوت على الفوليوم دو سولفون، يعني مثل ما كنا نجيبها بصف الاوبسات، مثل ما كنا نجيبها كمان بصف السكوند. فالماس ماكسيمال اليونيتي تبعه جرام والفوليوم لتر، فبتطلع اليونيتي هون جرام بار لتر. ام فينا نكتبها جرام فوا لتر على بويسانس موان 1. اوكي، لكن انا عندي سولوبيليتي يا شباب هي فيني اكتبها اس، هي رابور للكونتيتي دو ماتير على الفوليوم دو سولفون. ام هي تي هي بتساوي الماس على الفوليوم. مع بعض نحن مع بعض بصف السكوند درسنا N égale masse sur masse molaire. ال N en mol، الماس en جرام، الماس مولير en جرام بار مول، يعني شك مول قد ايه الماس تبعها. N يعني quantité de matière، ام فيني الا nombre de mol. الام هي الماس دو سوليتي بنجيبها en جرام، والماس الام ماجسكول هي الماس مولير. إذا بنيجي بنعمل N égale masse sur masse molaire، يعني M هي N fois masse molaire. نحن ديجا بنعرف إنه T هي masse sur volume. إذا محل الماس حطيت N fois M، فبتصير الفورمول T égale N fois M sur V. كمان أنا بعرف قبل إنه ال S هي N sur V، فهي محل هي الان سوفي شو صار فيني احط؟ صار فيني احط اس، فلكن تي فيني اكتبها هي اس فوا ماس مولير. هيدي عم تعطيني الريلاسيون بين الاثنين فورمول تبع السولوبيليتي. اوكي، لكن اذا بيطلب مني اعطيني مثلا التي يلي هي السولوبيليتي بالجرام بار مول، ام عيتيني السولوبيليتي بالمول بار لتر ومعي الماس مولار، دغري قادر جيب السولوبيليتي تي بالجرام بار مول اي فيس فيرسا، يعني صرت قادر جيب التي والاس دغري. اوكي، لكن هيدي الفورميول هون عم تعطيني الريلاسيون بين الاثنين فورمول دو solubilité.